في واحد بسلم عليه ثم صد عني ولا جودي على منصب، وقلت يلي تصد ولا ترد السلامي، يلي تصد ولا ترد السلامي، لا تحسب اني في حراويك مشتاق، وانسان لك منصب ورجل النظامي، هذه مقاسيم الولي معطى الارزاق. ماني مخاشر حضرتك في الطعامي، من دون عيشي متعب الرجل والساق، لا تحسب من جاك جاي عظامي، كلن بداره والمعاوش بالاسواق. لا شك خذ وقفه وعلم تمامي، علم مثل ضرب الزند فوق تفاق، ما يلحز الرجال كثر الملامي، غير الهجر والسبر والخير مغلاق، ولو تعتلي من فوق سحب الغمامي، ترى الدهر يم الشجر حتى الاوراق. رسولنا الهادي وخير الانامي، في بعثته تمم مكاريم الأخلاق، وفش السلام ووصل خال وعمامي، ومن يتبع السنة ترى الصدر ما ضاق، خلك على ما قيل حرا اقطامي، عزام ثم جزام للطيب سباق، يلي تصد ولا ترد السلامي، لا تحسب اني في حراويك مشتاق. سلامتكم.